كلش شريفه. الله يسلمك. ولا تخلي بالعالم انه تستحي ما اعرف شنو، انظف واشرف شغله. بارك الله فيك. راجع لكم برنامج كيوي وين، مثل ما بداية الحلقة الاولى باب الشرجي، ورجعنا هسه بباب الشرجي. اليوم عندنا سؤال ما معنى كلمة بشيشي، والمايك مثل ما تشوفونه. سؤال ويانا الولد راح نساله ما معنى كلمة بشيشي. بعد كاميرا. ما اعرف. شنو؟ قول بشيشين، قول بشيشين. ما يعرف. وش يا حبيبي جدو؟ اسالك سؤال، ما معنى كلمة بشيشين؟ شيشين؟ إيه؟ شنو؟ ها؟ بشيشين كلمة. انت مو من الديوانيه؟ إيه، الديوانية. شنو ما تعرف بشيشين؟ شنو ما معنى كلمة بشيشين؟ اعطينا غير. ولك بشيشين سمين، انت سامع لو لا؟ سامع بشيشين. إيه؟ من يقول ايش بشيشين؟ من يقول؟ مسلسل هذا. لا، مسلسل. بشيشين ما سامع. بشيشين مسلسل ولك. ها شنو؟ ما معنى كلمة بشيشين؟ يلا سهلة. خلي يجاوبونا بالتعليق. عود هو من الديوانيه وهاي. خلي يكتبون لنا بالتعليق. راح يزعلون عليك الديوانيه. خلي يكتبوا لنا بالتعليق بشيشين. كتبونا بالتعليق. تعال خلينا نرتاح على الباسكيل. إيه. راح اسالك سؤال. جواب. ما معنى كلمة بشيشين؟ بشيشين. يلا. كلمة بشيشين هي يعني شلون نقول والله ما اعرف شنو شلون. إيه؟ شنو هي؟ بشيشين يعني كلب، مو شيء يعني تقريبا. أوه، wow. بشيشين طلع كلب. اي. انت عندك تيك توك ولا ما عندك تيك توك؟ اي عندي. ما شايف كلمة واحدة تصيح بشيشين؟ اي. من هي؟ زينب الديوانية. بعد شنو تقول لي كلب؟ اي. بس انت ملاحظ علي انه المشط. راح تزعل عليك زينب الديوانية. اي. قال لها زينب طلع بشيشين، هذا ابنها. ابنها هذا اي. بعد شنو تقول لي اي كلب؟ بس احنا نقول يعني كلام احنا نسميه كلب يعني. احنا بقى بس هي اهم شيء ترى ملاحظة. اركب باسكيل. بس ملاحظة ترى يعني مشط حلو مالك يعني. يعني اهم شيء ملاحظة يعني. يلا. يلا عشت. يلا حبيبي هلا. تحياتي لكم وانا كلش اعزكم. شغلتكم كلش شريفه. الله يسلمك. ولا تخلي بالعالم انه تستحي ما اعرف شنو، انظف واشرف شغله. بارك الله فيك. خليني اسالكم سؤال. تفضل. تتابعون تيك توك؟ إيه، نعم. مو؟ نعم. ما معنى كلمة بشيشين؟ بشيشين هذا يطلع ويا من كرشه؟ من ويا من يطلع؟ ويا شو مدري؟ الديوانية. اوه عرف شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ الديوانية. شو اسمه؟ زينب. شو تقول؟ وشيشين. شو تقول؟ بشيشين. جاوب.